السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بألف خير ان شاء الله. من بعد الفلوق كامل غادي نوريكم داكشي اللي شريت من المسكان. ماشي شي حاجه اللي المهم شي حاجه اللي واعره، المهم شريت شي حوايج بساط. شريت الثواب وشريتهم، بغيت نشارك معكم الاثمنه. صراحه اثمنه جد مناسبه بزاف الناس اللي كيهتموا بهذا المجال ديال الثواب، ولا المهم كلشي كيشري الثواب. فصراحه يمشي في هذا الوقت. صراحه كاينين تما تواب والوان واشكال بزاف. داكشي جديد. اول حاجه مازال يعني ما كاينش اكتظاظ. ثاني حاجه ما كاينش يعني مازال ما عزلوش الناس. ثالث حاجه ان داكشي في الاثمنه ديالو مناسب بزاف. يعني تخيلوا معايا اثواب، غادي نوريكم دابا الثواب والاثمنه ديالهم. تصدمت ما نقدرش الصراحه، والله تصدمت، حيت دوك الثواب كاينين وفيهم المتر، زعما ماشي شي حاجه اللي ماشي كاليتي ولا شي حاجه. بالنسبه يعني صراحه غزالين. غادي نوريكم اول حاجه هاد الثوب. هذا مليفه، الكولور ديالو كيسميوه كراميل. كاينين فيه بزاف ديال الالوان. لقيتو عند واحد، هذا لقيتو عند بالضبط عند واحد هو يعني واللوان ديالو كاين مفتح منه، كاين ما يعني الغامق فيه. هذا شريته ب 180 درهم، وين يستاهلوا. هذا يستاهل داك الثمن، حيت فيه الكاليتي ديالو. اولا نتوما كيتحببش، ثاني حاجه السميه ديالو يعني معروفه انه ثوب زوين. و لو قليل. داك السيد ما عرفتش كان ديكات فيزيت ديالو عنده الاختيار، عند فيه لو شوا زعما زويون. هي هادي غتبان لكم من هنا. المهم سميتو اثواب طنجة. رقم المحل ديالو رقم 51 جناح واحد. عنده داك المحل صراحه هو اللي صورت لكم نيت في الفيديو اللي فيه دوك الثواب ديال الطكاشت. فيه كلشي، فيه المبرم طروزه، فيه الالوان. داك المحل هو اللي بزاف كاين المحلات بزاف ديال الثوب، وين هذاك بالضبط فيه الالوان. يعني الا لقيتي مثلا هاد اللون فيه يعني المفتوح، فيه اللي مفتوح بزاف، فيه الغامق، فيه الالوان اللي قليله انك تلقايهم، سواء بنت سواء بالنسبه يعني الخياطه ولا اللي بغى يشري تما. حيت مازال في هاد الوقيته مازال الناس ما عزلوش بزاف. كاينين الانواع والاشكال، سواء في مبرا، سواء في ديال الكاش ديال المناسبات والاثمنه. بالنسبه لهذوك اللي دوك الاولين اللي كاينين في دوك لي مانكان في الاول اللي صورت لكم في الفيديو، غنحاول انني نحط لكم الصوره ديالهم هنايا. دوك يمكن كنعقل يمكن كيقولوا فيهم 9000 ريال اولا 10000 ريال، 500 درهم يمكن على ما اظن. يعني ما ماشي فوق 500 درهم. بداك الثمن زوين، حيت فيه الفوق والتحت ديالو، يعني جوج
القياسات داك الثمن وداك الكاليتي غزاله بالنسبه للناس. يعني كنظن الا انه الا وصل الصيف غادي يزيدوا فيه، الا قرب يعني وسط رمضان ولا غادي يزيدوا في دوك التواب صراحه زوينين. غير الناس اللي بغاو يمشيو ما تعطلوش واستغلوا الفرصه، حيت كاين فيه حتى توب ديال الجلالب، دوك اللي ماشي جوهره غير كيشبهوا الجوهره، زويونين. بالنسبه لهذا انا ما كنت كنقلب عليه مده وما لقيتوش، و عندي الحظ واحد اللي قلت لكم. كاينين هذا السميه ديالو ما كنعرفهاش، كيبان بحال محفر مطروز، بحال مطروز. شنو غيبان لكم هنايا؟ هذا فيه 2 متر و30. الثمن ديالو ب50 درهم. وي بصح 50 درهم شرينا به هذا. وكاينين الالوان وماشي نفس المحل، زعما ماشي نفس المحل ديال اللي شريت منه الثوب اللي شريت منه هذا، لا ماشي نفس المحل، هذا محل اخر. فيه الصراحه ما خديتش كارت فيزيت ديالو. الثواب ديال فيه هذا الشكل، فيه الابيض، فيه البيج، وكنظن هادو وفيه الكحل. هاد الالوان هما اللي خليت اللي لقيت تما، وهاد الزرق خديناه. كاين صراحه الوان يعني كاين اختيار بزاف وما كاينش داك الزحام. وهذا ديال القفطان، هذا ديال الجلابه، كاين اللي غيدير فيه قفطان، هذا قفطان قميص كما كيقولوا. غيبان لكم من هنايا الشكل ديالو زويون. هذا ب50 درهم صراحه راه همزه بالنسبه للناس. هذا فيه الالوان، هذا فيه كنظن فيه يمكن 2 اللي لقيت تما. قال لي هذاك راه تباعوا له كلشي، بقاو له غير هذا والبيض. هذا والبيض اللي بقاو. يمكن في المحلات الاخرين اللي كيبيعوا الثواب، حيت كاينين بزاف صراحه، يمكن تلقاو بحالهم في الالوان. انا لقيت غير هذا عند داك المحل، لقيت عنده غير هذا والبيض، وخديت هذا وحتى هو ب50 درهم. صراحه 50 درهم فريمون جاتني الصدمه. غنبقى نعاودها حيت بصح 50 درهم شي حاجه اللي زوينه بزاف. وكاين فيه مليفه مطروزه، كاين فيه ديك المليفه اللي مزوقه، كاين فيه دوك اللي كيشبهوا الجوهره اللي بغا يديروا قميص براندا، زوينين. واخر حاجه هي هذه هي اللي قلت لكم كتشبه الجوهره. هي ماشي جوهره غير كتشبه لها، ماشي هي بالضبط. اش غتبين لكم؟ زويونه وما كتبينش بزاف، ما كتبينش نهائيا. في داك الثوب اللي كيبين. هذا كاين اللي كيدير كاين فيه في الالوان. هذا موجود في جميع الالوان. بالنسبه ديال 50 درهم جميع الالوان موجود. هذا تخفيضات عند في انزكان. شفت بزاف ديال التخفيضات، سواء في الصباط، سواء في السيكان، سواء في هذا في التواب. بزاف في التواب صراحه واعرين، ومازال ما عزلوش الناس. بغيتو تمشيو صراحه استغلوا الفرصه قبل رمضان. غيدخل رمضان غادي داكشي كامل غادي يبدلوها، ولا عاوتاني غادي يبيعوها، ولا ما غاديش تلقاو بزاف، غيكون زحام. كان راه معروف يعني الا كان شي عيد ولا في العواشر راه كيكون فيه الاكتظاظ، وكتكون شويه الاثمنه طالعه. هذا كاين اللي كيديروا بالنسبه للبنات، كاين اللي كيديروا جلابه دو بيس. غديروا في نفس الكولور. الاغلبيه كيلعب في جهه الجوهره، ما كيخرجوش على الالوان يعني اللون ديال الثوب الفوقاني لطيف بصراحه. كاينين في الالوان، كاين اللي كيديروا قميص يعني براندا، كاين اللي كيديروا جلابه دو بيس غيجي هذا والتحتانيه ديالو في نفس اللون. غير كاين اللي كيلعب غير في داك اللون، واش خفيف واش غامق، واش كاين في الموف بارد، كاين في ابيض، كاين في ابيض. ويني هاد البلاصه هاد الخطوطه ما عرفتش كيبان لكم. هاد الخطوطه في الذهبي.
نفس الثمن 50 درهم. وكاين بالنسبه للبنات اللي عرايس غادي يديروا تكشيطه، كاين اللي كيديروا تكشيطه كيديروا من التحتاني في الذهبي خفيف وكيدخلوه بالسيفه عاديه. المهم هاد اللوان هادو هما هذا فيه بزاف الالوان اكثر من هادو اللي وريت لكم قبل. هذا فيه بزاف ديال الالوان بزاف. المهم هادشي اللي شريتو بلاص داكشي اللي غادي نخدمو السفيفه. وهذا داكشي راه الاثمنه ديالو شريتهم غير من هنايا ما شريتهمش في انسكان. فهذا هما المشتريات ديالي خفاف وظراف. والاثمنه صراحه مناسبه بالنسبه للناس. كاينين من غير هادو حيت شريت بزاف هادو خفاف تقريبا نفس الالوان. هادو بالنسبه لهادو كاينين فيهم يعني لو شوا. فهادو بالنسبه لهادو ديال 50 درهم انا فقط عجبوني فيهم هادو. كاينين زويونين كاين في جميع الالوان من غير كاين هذا بالنسبه لريحانه وداك مستقبل. وهذا كاين فيه يعني بالكوبو يعني فيه جوج كاين جوج 50 يعني جوج ونص وكاين جوج 30 يعني جوج متر و30 كلهم ب50 درهم. ريحانه ب50 درهم كلشي يعني كاين اختيار الصراحه. يعني هذا كنظن حتى هو 50 درهم. حتى هادو شريتو ب50 درهم. من هاد ثلاثه شريتوهم ب50 درهم. وهذا شريته ب 180 درهم عند داك السيد اللي قلت لكم. هذا عنده الوان. اما في الاثمنه بالنسبه للحاجه اللي هي لا كاليتي وزوينه ما كتجينيش. بالنسبه ليا انا ما كتجينيش غاليه حيت كتبقى الدوام كتبقى حاجه اللي مزيانه. ماشي تشري شي حاجه بثمن غالي تلقاها مع الخياطه. كاينين تواب صراحه كنشريوهم بثمن غالي غير يعني في الوقيته فاش كنخيطوا ديك المده كتلقى البلاصه يعني كتلقاه محبب. هذا ما كنظنش يعني الثوب ديالو ما كيتحببش. واللوان اي لون يعني جاكم على بالكم غتلقاوه عند داك السيد اللي قلت لكم في عنده المحل رقم 51 في الجناح واحد يعني في الشارع يعني في داك الشارع الكبير ديال انزك. ماشي الشارع وسط سوق الثلاث ديال انزكان. داك الشارع الوسطاني هذاك الشارع الكبير هذاك اللي فيه الرقم 51. يعني الا جيتو من الباب اللوراني غادي يجيكم ساهل يعني دغيا توصلوا. الا جيتو من يعني البيبان الاخرين لا غيجيكم بعيد. كنتمنى انه يعني نلقى شويه ديال الاستفاده واخا كثرت عليكم الهضره سمحوا لي. فكنتمنى ان الفيديو نال الاعجاب ديالكم. الا كنتو اول مره كتزوروا القناه ديالي ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك اسفل الفيديو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع جديد ديال القناه. الا كنتو ديجا مشتركين عندي ما تنساوش تدعموني بلايك وبكومونتير باش واعطوني الاراء ديالكم. السلام عليكم.